السلام عليكم خياتي حبيباتي، نصلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. عليك يا حبيب الله. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم ام ملك النور ديزاد او ام ملاك ديزاد. اليوم خياتي جيت نشارك معكم التهنئة، راني رايحة نهني للعمرة، العودة ميمونة ان شاء الله. راجل لوستي جاء من عمره وراني رايحة نهني لها لانه العمرة تاعو الاولى، ان شاء الله ربي يتقبل يا ربي ويكتبها لكل مؤمن ان شاء الله. كما راكم تشوفوا خياتي، كافكار شاركت معاكم واش ديت معايا، واش حطت لي، كيفاش جوزناها، كيفاش يعني المروح تاعي كان عندها. راح نشارك معكم كل شيء حبيباتي. هنايا ديت لها un tapis هدايا تاع ال fourrure، هدايا درت لها مع الريحة تاع الدار هكذايا، درت لها un papier تاع عمره مقبولة، زدت ديت لها service تاع اتاي و service تاع قهوة كحلة كيما راكم تشوفوا فيهم، وزدت ديت الدجاج. انا الدجاج كيما تعرفوا حنايا تهنيه هكا يحب القديان، والقديان خياتي ما حبيتش نديرو في قفة، فضلت انني نشبحو هذاك الدجاج هكذايا ونزيد هذيك الفاكهة نشبحها، وزدت لها سنيوات تاع بسبوسه راني مشاركتها معاكم في القناة ديالي. جت روعه، جت بزاف بنينه شكلا ومذاقا. فضلت انني نديها هكا سنيوه complet خياتي، وغلفتهم غير بالسوليفان وجاو روعه، جاو شابين بالبزاف. كيما هي قالت لي بزاف عليك et tout، قلت لها ماشي من عندك تنطبع ومن عندي تنقطع. ما نكذبش عليكم انا تهنيه وعفايس كيما هادوما نحب نمشي بالسنيوات، نحب نمشي بالطبع، يا كيما يقول لك اللي يمشي معنا بالطبع لازم علينا نمشوا معاه بالطبع. ماشي مانيش نقول لكم اللي ما يمشيش معاكم بالطبع ما تمشوش معاه بالطبع، لا لا خياتي، نديروا الواجب مع كل واحد. انا هكذا انا نحب نمشي، يعني نحب نمشي يديا معمرين يديا، انا ماشي ليا في التهنيه وفي يعني في هكذا في المناسبات ماشي ليا. نحب ندخل بالسنيوات، نحب ندخل بقدياني، نحب ندخل الواحد كيما يقول لك يحمر وجهه. هنايا بعد ما لحقت عندها دارت لنا افطور هكذايا، افطرنا عندها، وبعدها راح نشارك معاكم تاني خياتي عرضتنا برا تعشينا، رحنا تعشينا كامل كيف كيف، ونقولها يعطيك الصحة كل شيء جابنين. انا دخلتكم الكوزينتها وكيفاش راهي يعني في الكواليس رانا يعني جازت بزاف هايلة والله غير جازت روعه، يعني كانت اجواء رائعة ما شاء الله، كان استقبال رائع تانيك والله العظيم. كما يقول لك الواحد يفاجئ على روحه شوية، ماشي غير كما يقول لك يروح على اجل كرشو ولا، يعني الواحد كي يقعد هذيك اللمة العائلية ويقصر ويضحك هذاك هو l'essentiel. كيما راكم تشوفوا نقولها من هذا المنبر جاتك الماكلة بزاف بنينه، خاصة هذيك الشربه جات عسل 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 ويعطيك الصحة على كل شيء. كيما يقول لك انت تانيك خيرك سباق، ويعطيك الصحة بالبزاف، ويعني ما شاء الله ما عندي ما نقول فيها. هنايا اخياتي قلت لكم راني حنشارك معكم كلش، حتى طابله تاع يعني من الصباح حتى لليل، لانه بت عندها، يعني حنشارك معكم كلش باذن الله. وحتدوا افكار، كاين شي يعني شي مناسبة هكا واش تدوا معاكم، واش تتحطوا، واش ديروا، يعني ان شاء الله هاد la vidéo تكون تنال اعجابكم. خليكم خياتي تستمتعوا بهاد la vidéo، ما تنساوش تشاركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يلحقكم كل ما هو جديد، وما تنساوش كلمة حلوة في ال commentaire كيما نتوما. سلام سلام. هيا ونزوروا، هيا ونزوروا سيدنا النبي شعشع نورو، الله أكبر. سيدنا النبي شعشع نورو، الله أكبر. مكة عروسة، مكة عروسة، وحجوبها من توب الحرير، الله أكبر. وحجوبها من توب الحرير، الله أكبر. هيا ونزوروا، هيا ونزوروا سيدنا النبي شعشع نورو، الله أكبر. سيدنا. شعشع نورو.